الا كنت ما عارفاش. مي نورمالمون كنديروا اون بيتيسيون اللي هي عريضه وكيوقعوا فيها كل المتضررات من هاد لا فيديو هادي، ومعاهم حتى المغاربه الرجال بلي نيميرو دي كارت ناسيونال ديالهم وديكشي ياك، وكتوجه ديريكتومون للنيابه العامه وكترفع به شكايه. بالفعل اختي صوفيا هذيك العريضه كنا درناها بعدا بواحد المؤثره هنايا وسنيو فيها تقريبا 11000 مغربي ومغربيه، وهي موضوعه في النيابه العامه. ولكن الطريقه الاسرع اختي صوفيا يعني بالتجربه اللي كنقولها لك، وعثمان راه مطالع معايا لان عثمان كنتواصل معاه، ان ملي كنوضع واحد القضيه في النيابه العامه ونوضعها امام النيابه العامه كتكون اسرع، واذا كثروا عليهم الشكايات النيابه العامه كتحرك. وراه قالها وزير العدل، قال لك اي مغربي تعرض لشي حاجه ما عليه غير يتوجه بشكايه. ما عندنا ما نخسروا، عندنا النيابه العامه دايره بوابه ديالها الشكايه الالكترونيه، عندنا بوابه شكاياتي، عندنا منصه ابلاغ على المحتويات بحال هذه. يعني المغرب موفر لنا كل شيء. يعني عندنا 3 نتاع الطرق، وهاد 3 ديال الطرق الا استعملنا غير وحده، وكنا مثلا ها هو ضرب في اللايف تاع خويا بدر 751، الا درنا غير 100 واحد والله النيابه تتحرك على الصباح. حسن، لان اللي بغيت نشرح لك واللي بغيت نفهم للناس واللي بغيت نقولها، انا بالنسبه ليا هاد الشيء هذا اللي داروا هاد السيد هذا بغيناه. اي واحد تيغلط خصو، انا مني وجبد، الا غلطت شي غلطه خايبه اعطيوني، لان هاد الشيء هذا راه عرفتي شنو هي باش تعمم وتنعت المرأة المغربية بديك الكلمة اللي قلتي، راه حشومة وعيب وعار. وإلا كان أنا بغيت نمشي معاك بعيد، بغيتك تدعيني على هاد الشيء ونمشي معاك بعيد ونوقف معاك أنا قدام القاضي وغادي نسمعوه هاد الشيء ديالك اللي قلتي. راه هاد الشيء خطير بزاف كما كتقول انت ما رحمتي تا واحد، ما زقلتي تا واحد، كل شيء بغيتي تركب عليه. حنا ما بغيناش نركبوا عليك، حنا بغينا نقولوا كفانا استهتار بهاد المساله. تفضل الفاسي. بدر، كيف ما وضحت قبيله عند خونا الجوكر في اللايف ديالو، انا خايف اخويا لهاد السيد هذا يكون مدعوم اخويا مشي من طرف اعداء الوطن الفيصلي. لان اخويا انا بالنسبه لي اي واحد كيعمم ويسب في المراه المغربيه بالنسبه لي راه ماشي انسان عادي، وماشي جا عن غلط. كاينه شي حاجه اخويا ماشي هي هذه. كنتمنى اخويا بدر تدخل السلطات المغربيه في اقرب وقت على هذه القضيه هذه الصراحه. ان شاء الله والله ضروري، لان هذا راه ضرب في كل شيء، راه عمم. السلام عليكم الاخوان. مجاهد وعليكم السلام خويا. عندك صداع نور الدين نيوز؟ واخا خويا انا غادي ندخل لداخل كاين في المحل باش الموضوع ديالكم اثار الانتباه ديالي. تفضل. وبغيت ندلي الدلو ديالي مع كامل الاحترام ديالكم بحكم انني مؤثر في مدينه المحمديه، ولا يعني اتوفر لا على الادسنس ولا على اي حاجه. والبستاني ربما راك تعرفني، انا هو داك الدري مول العصير اللي كاين في جامع مالي، معروف بالخرجات ديالي النضاليه اللي تعتقلت كاع بسببها. مرحبا. الا كانت سمعتني الاخت بستاني راه تعرفني، الدري اللحيه مول العصير اللي في جامع مالي. مرحبا. اجي ناخذ من عندك عصير كنعرف. مرحبا بك اختي، انت كنتشرفوا بانك بنت مدينه المحمديه، الله يطول عمرك. مغربيه حره كتخرجي خرجات نزيهه لك كامل الشكر. فانا بغيت نقول غير واحد الكلمه اخي الكريم، هو انكم نتوما على صواب، انه الانسان الذي يحارب التفاهه ويحارب المؤثرين السلبيين ثم يقوم بعكس ذلك، هذا جرم كبير، كانه يريد ان يصعد على الترند. يعني حنا كنشوفوا الخرجات ديال هذا الانسان من الاكس اللي كنتو كدووا عليه، وكنقولوا ربما في الاعلاميين رجل رشيد مزيان هذه الحمله التطهيريه وهذه الحمله زيرو تفاهه. ولكن عندما يكون هذا الشخص بحد ذاته يقع في اغلاط يحاسب هو بنفسه غيره، هنا كيبقى علامه تعجب.
فانا يلا كنت مع واحد الحقوقي واحد الجمعوي وقال لي داك الدري راه حديث السن ويلا بدا في الكارير ديالو وما عرفش كيفاش يتعامل مع الاحداث وغلط غلطه عظيمه جدا. وانا كولد مدينه المحمديه وولد مدينه المحمديه رغم انه خرج كلاشاني في شحال من لايف وخرج انتقدني في شحال من لايف ولكن انا نقول واحد القضيه خويا الا كان كلاشا انا لا اتكلم عن الحسابات الشخصيه هنا يا خويا. لا انا بغيت غير باش نبين لك بانني دوقني مزيان وغيفهمني خويا حسن وغيفهموني حتى الناس. لا باش نوسع الفكره معاك قلت لكم زعما رحموه شويه باقي صغير. تيجي نوردي. نعم سيدي. خويا انا هنا ماشي في اطار الحسابات الشخصيه، حنا في موضوع فيه زلقه ديال العمى والظلم. راه ما فهمتيش الكلام ديالي واخا الاخ الكريم. انا غير قلت لك زعما رغم انه معايا انا في خصام ولكن بغيتكم غير تحرصوا عليه باقي صغير يلاه بدا في المهنه ديالو. اذا كان ممكن انكم تحسنوا به الظن وشي واحد منكم يدوي معاه وما نوصلوش للقانون. نعم اختي بوستاني. نعم خويا هو كيوصل بنادم للقانون كيدخل بنادم الحبس. ما عقلش على الياس المالكي ما عقلش على هادي. الله يهديك اخويا اش كتقول. غنكمل دير ميوت اخويا نور الدين باش الناس واخا اخويا مرحبا دير ميوت اخويا باش حيت عندك مرحبا. ها هي ميوت اخويا نور الدين. انا عاد ول البارح جلست معاه وكانت لي واحد الجلسه معاه مطوله ودويت معاه وقلت له هادشي اللي كدير فيه ما خصوش يدار وتريط شويه وجلست لقد وعرف شنو كتقول. وانت كحقوقي التزم الحياديه وما تبقاش تدخل في عباد الله. وقلت له بعد من بادر وبعد من الجوكر وبعد من بيغنانا وهذا والتزم انك اي خطوه بغيتي ديرها درسها. شنو قال لي؟ انا عارفه شنو كندير. قلت له الا جيت نهضر معاك كي داكشي اللي درتو انا انت راه الربع ديالو ما تقدرش ديرو ولكن عمرنا وصلنا لهاد زله لسان ونسبوا المغربيات وهذا.